ما ولد يلاقي بنت بتترمي عليه ما بيقولهاش لا، ما بيقولهاش لا. ما تخليش طبعا جوعك للحب يخليك تاكل من زبالة العلاقات. الكلام ده حقيقي، وكلمة هي كلمة قاسية شوية زبالة العلاقات دي، لأن البني آدم الجعان تلاقيه بياكل أي حاجة، وممكن لو اتعرض للجوع أكتر وأكتر وأكتر يدور في الزبالة. هي العلاقات كده. في ناس بيبقى دايما عندهم حتة المشاعر دي واخداهم شوية، بمعنى أنا عايز أحب وأتحب بقى. لما يشوف مثلا في التلفزيون اتنين عايشين مع في علاقة مع بعض، او اتنين ماشيين في الشارع، او حد على السوشيال ميديا بيقعد ينزل كل شوية صورة هو وخطيبته، ويبص لنفسه يلاقي نفسه وحيد، فيبتدي جوع المشاعر عنده يبتدي. فيعمل ايه؟ يختار اي حاجة، اي علاقة يخش فيها وخلاص. يبقى اسمي في علاقة بس، انا مش عايز اكتر من كده، انا عايز هو ابقى في علاقة وخلاص. حلوة مش حلوة ما تفرقش معايا. فايه اللي يحصل؟ فيروح يختار أسوأ حاجة، أسوأ علاقة يخش فيها. سامة مش سامة ما بتفرقش. ما ولد يلاقي بنت بتترمي عليه ما بيقولهاش لا. زي ما يكون مثلا كده امسوري يعني حيوان انت رميت له حاجة، تمام، بياكلها حتى لو هو مش جعان، فتلاقيه بياكل عادي جدا. اهو العلاقات بقى اللي بيبقى جعان للمشاعر ده، والولد يشوف البنت جعانه مشاعر وعايزه مشاعر، يرسم عليها الحب، يرسم عليها الحب ويقول لها طبعا يا نهار ابيض وانا كمان بحبك، وياخد منها الحاجه اللي احنا كلنا عارفينها ويسيبها. بتحصل وحصلت كتير كتير. يقول لك ده انت اللي راميه نفسك عليا. طبعا البنت تنهار وتتعب وتخش في مشاكل نفسية، وتبقى الدنيا بايظة حواليها. ليه؟ عشان جوعها للحب. اي حاجة كده في حياتك بقى، اي حاجة انت جعان ليها، حب، مشاعر، اهتمام، ورايح تدور عليها بره وتتلهف عليها، ده بيظهر في عينيك وبيظهر كمان في افعالك. بيبان عليك الشخص دوت مش ممتلئ من جواه، اللي احنا بنسميها مش تقيل. والشخص لما بيشوف اللي قدامه مش تقيل بيستغله وبيحطه في دماغه وياخد منه الحاجة اللي احنا كلنا عارفينها. ولد بقى تلاقيه بياخد من البنت الجنس للأسف، ولد ياخد منها فلوس وياخد منها مصلحة، أصلا ابوها شغال في حتة فلانية فيقول لها طب ما تخليه يشوف لي مش عارف ايه، صح؟ فبتحصل مش كده؟ فهو ده بقى جوعك للعلاقة أو للحب هيخليك تاكل من الزبالة. كام زوجة للأسف من اللي عايشين في مجتمعنا دلوقتي برضو كانت جعانة عايزة أحب وأتحب، واختارت أسوأ راجل، وندمت على اليوم اللي هي اختارت فيه إنها تتجوز، وتقعد تقول لك ملعون أبو الحب، مفيش حاجة اسمها حب، مفيش حاجة اسمها مش عارف إيه، عشان السواد اللي هي شافته. جوعك للمشاعر هيعيشك حياة مش كويسة. حب نفسك، قدر نفسك، ادي الاهتمام لنفسك، ادي الحب لنفسك، ادي كل حاجة لنفسك، بحيث الفراغ ده يتملي بمين؟ يتملي بيك انت أأمن واحد على نفسك، مش شخص تاني هو اللي يجي يملى لك الفراغ العاطفي بتاعك ده.